بسبوسة ال10 دقايق للناس الكسلانة اللي بتعوز حاجات حلوة بالليل وفي نفس الوقت تكون سهلة وسريعة، فأنا بضمن لكم إن انتوا هتعملوا أسرع وأسهل تشيز كيك بسبوسة وهتسقوها بأحلى سيرب. أول حاجة هنجيب باكيت بسكوت ممكن نفرمه في الكبة أو تحطوه في كيس وتخبطوا عليه كويس لحد ما ينعم تماما. هتجيبوا بقى طاجن صغنن كده، فخار أو بايركس، أي حاجة بس تدخل الاير فراير. والناس اللي مش عندها اير فراير تقدر تدخله في الفرن عادي جدا. أنا حطيت شوية صغيرين من البسكوت يعني زي 3 معالق كبيرة، ضفت عليه مكعب واحد من الزبدة دوبته في الميكروويف. هبدأ بقى إن أنا أفرد الطبقة دي كويس وأسويها بظهر المعلقة عشان دي تبقى أول طبقة معانا. الطبقة التانية هي القشطة المعلبة اللي بتتجاب من السوبر ماركت. في الوصفة دي ما تنفعش معانا القشطة اللي بوش اللبن، لازم نستخدم قشطة معلبة من السوبر ماركت. هساوي بقى الطبقة التانية، طبقة القشطة اسويها كويس جدا، وبعدين هحضر الطبقة التالتة. الوصفة دي بنستخدم فيها الاير فراير، لو مش عندك اير فراير تقدري تستخدمي الفرن بس الشواية بتاعته، بس مش تحت الشواية مباشرة عشان ما يتحرقش من فوق ولسه ني من جوه. هجيب بقى بولة تانية واحط فيها ربع كوباية من السميد او دقيق السيمولينا، وهضيف عليه معلقة كبيرة من اللبن البودر ومعلقة كبيرة من السكر، سكر حبيبات عادي، ربع معلقة صغيرة من البيكنج باودر. هقلب المكونات الجافة الأول وبعدين هضيف عليها السوائل. عندي هنا ربع كوباية من اللبن، لبن بدرجة حرارة المطبخ عادي، ما استخدمتهاش كلها يعني شلت منها كده معلقة كبيرة، وضفت كمان معلقة كبيرة من الزيت. هقلب بقى كل ده مع بعض لحد ما اوصل للقوام ده. بصوا ده اللي بقى من الربع كوبايه. انا اهم حاجه عندي تشوفوا القوام اللي وصلت له، يعني ما يكونش اتقل من ده ولا اخف من ده. استخدمته بقى ربع كوبايه كامله، استخدمت ربع كوبايه اللي معلقه، المهم ان احنا نوصل للقوام ده بالظبط. هنزل بقى بطبقه السميد اللي احنا عملناها على القشطه، وبظهر المعلقه هسويها وبعدين ادخلها الاير فراير. طبعا احنا هندخلها الاير فراير لان الاير فراير بتسوي من فوق اكتر، فاحنا اصلا كده كده مستخدمين من تحت طبقه بسكوت، ولو ما عندكمش الاير فراير تقدروا تستخدموا الفرن عادي. هدخلها اول 5 دقايق على درجه حراره 160، وتاني 5 دقايق على درجه حراره 180. ودلوقتي بقى هنحضر الصوص ده، احلى صوص ممكن تسقوا بيه البسبوسه. معلقتين كبار من الميه السخنه، معلقه كبيره من اللبن البودر، ومعلقه كبيره من السكر البودر. واول ما البسبوسه تخرج وهي سخنه هسقيها بالخليط ده. السيرب ده عامل زي الحليب المكثف بالظبط. هسيبها بقى تتشربه تماما وغطيها، وبعد كده بقى هبدا اكلها، والافضل انها تتاكل وهي دافيه. شايفين اخده طبقه جولدن حلوه من فوق ازاي؟ والقشطه بقى بتكون دايبه تماما مش ماسكه نفسها. جربوها هتعجبكم قوي.